الرائعات دول لازم نهنيهم ونسقف لهم كلنا بقى بعد ذلك يعني. انتوا من شهر مارس ان شاء الله تبقوا زملائنا في النقابه، ودي مكافئ هو الواجبات لاي طبيب مصري ابتداء من النقيب لغايه اصغر طبيب. طبعا التهنئه والشكر الجزيل لاولياء اموركم اللي ربوكم وعملوكم، هم دول اللي صنعوا الابطال. لا دايما انا برضه تحيه اكبر من كده، لا تحيه اكبر بكتير، او تقف يعني الف شكر لاولياء الامور، لان اولياء الامور دول هم اللي خلقوا زي ما قالت الدكتوره هناء الاخت العزيزه الغاليه سياده العميده، انتوا اللي زرعتوا فيهم قيم الجد والتفاني والصدق وما الى ذلك. انا الحقيقه التحيه الثالثه وهي لا تقل اهميه طبعا. الحاجه الثانيه اللي عايز اقولها ان احنا نشكر لازم انتوا يا بنات هيئه التدريس واساتذتكم اللي علموكم، فدي التحيه الواجبه لاعضاء هيئه التدريس وكل الزملاء من اول سياده العميده لغايه اصغر عضو هيئه التدريس في الكليه. الحقيقه انا يعني بتمنى احنا اطباء البلد دي، احنا اطباء الوطن ده، وان شاء الله لن نرضى لهذا البلد غير كل خير وكل نجاح ويعني كل الشفاء لمرضانا باذن الله. انا الحقيقه مش عايز اطول اكتر من كده، لاني يعني طول الليل امبارح وطول النهارده قبل ما اجيلكم واحنا في حوارات كتيره قوي، فنتمنى الخير والسلامه وكل سنه وحضراتكم طيبين، والف شكر على الدعوه الكريمه. وبشكر طبعا لازم فضيله الامام الاكبر ونيابه عنه النهارده انا بشرف وجود سياده الوكيل الدكتور الدوريني والدكتور سلام داوود رئيس الجامعه. الحقيقه مش عايز انسى كلهم قيادات عزيزه وغاليه جدا، ووجود الدكتور علي حسيب كمان وكل الزملاء يعني الحقيقه مصر الخير مليانه اساتذه افاضل امثال الدكتور علي حسيب اللي بيعلموا الناس في كل حته في مصر يعني بقمه الاخلاص والتفاني. فكل سنه وحضراتكم طيبين والف شكر.